في السياق الراهن تدور تقارير واسعة في وسائل الإعلام العالمية حول خطة سرية وضعتها القيادة الجزائرية لمواجهة التحديات الأمنية المحتملة الناشئة من جارتها مالي، وذلك في ظل التوتر السياسي والتحولات غير الدستورية التي تشهدها المنطقة. تتناول هذه التقارير التفاصيل المحيطة بالخطة وتشير إلى أن الهدف الرئيسي منها هو حماية الحدود الجزائرية والحفاظ على المصالح الوطنية في هذا السياق الحساس. تفيد التقارير بأن الخطة تتضمن إقامة منطقة عازلة تمتد لمسافة تقارب 100 كيلومتر على طول الحدود بين الجزائر ومالي، بطول يزيد عن 1300 كيلومتر في مناطق شمال مالي. تبرز الأنباء أن هذه المنطقة العازلة يجب أن تظل خالية من أي تواجد عسكري وتكون سلمية بشكل تام بغض النظر عن وضع القوى المسلحة المتواجدة بها، سواء كانت ذلك بشكل رسمي أو غير رسمي. وفي سياق متصل يبدو أن القيادة الجزائرية تعكف على فرض هذه الخطة على السلطات الانتقالية في مالي من خلال جهود مفاوضات مكثفة، ومع ذلك تشير المصادر إلى استجابة سلبية من السلطات المالية، حيث لم تظهر تقديرا كافيا لدور الجزائر في الحفاظ على استقرار المنطقة. من ناحية أخرى عبر المجلس العسكري في مالي عن رفضه للخطة، معتبرا إياها انتهاكا مباشرا للسيادة الوطنية لمالي. وعلى الرغم من عدم إفصاح القنوات الرسمية في الجزائر عن تفاصيل الخطة الأمنية السرية، يتداول الرأي العام هذه المعلومات بشكل واسع عبر وسائل الإعلام المناوئة للجزائر. يجدر بالذكر أن الجزائر تصر على عدم التدخل في الشأن الداخلي لمالي، مع توقف مساعداتها وتدخلاتها ضمن إطار أممي رصدته هيئة الأمم المتحدة، وذلك في إطار اتفاق السلام الذي تم التوصل إليه في الجزائر العاصمة.